الا ما تفرجتيش في هذا الفيلم فراك باقي ما فهمتيش المعنى الحقيقي ديال الحياة. كتدور احداث القصة حول استاذ موسيقي اسمه جو غاردنر اللي كيحلم يولي موسيقي كبير ويحقق حلمه في الجاز، واخيرا كتوصل الفرصة اللي كان كيحلم بها طول حياته. ولكن في واحد اللحظة غير متوقعه كيوقع عليه حادث كيبدل كل شيء. الروح ديالو كتمشي لعالم اخر غريب فين كيلقى راسو مع روح سميتها 22 اللي ما مقتنعاش بالحياة اصلا. ومن هنا كتبدا رحله مختلفة واللي كيحاول فيها جو يرجع لحياته، وفي نفس الوقت كيبدا يفهم ان الحياة ماشي غير اهداف واحلام كبيرة، بل الاشياء الصغيرة اللي كنعيشوها كل نهار. وفي الاخير كتكتشف ان الحياة ماشي سباق باش توصل لهدف كبير، بل هي مجموعة ديال اللحظات صغيرة اللي ما عشتيهاش. السعادة ماشي في شي حاجة كبيرة، السعادة في التفاصيل البسيطة، الضحك، الموسيقى او اشياء اخرى. يمكن الحلم اللي كنت كتقلب عليه طول حياتك ماشي هو اللي غادي يعطيك السعادة. السعادة كانت ديما قدامك غير ما كنتيش كتشوفها. What's wrong, Teach? It's just I've been waiting on this day for my entire life. I thought I'd feel different.